السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا كاملين في صحة جيدة ولقاكم فيديو ديالي في احسن الاحوال. اليوم البنات غادي نحضروا هاد البطيبيطات، كيجيو زوينين بزاف. العجينة ديالتهم ديال البطبوط خفيفة، بالحشوه ديال السبانخ والجبن والفرماج، حشوه لذيذة بزاف كنتمنى تجربوها، بدون لحوم بدون سمك بدون يعني غير السبانخ والفرماج، كيجي المذاق ولا اروع، والعجين كتكون خفيفة بزاف كتكون زوينة. كنتمنى تجربوها وكنتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم. الى عجبكم كنتمنى تخليوا لي لايك وتعليق الى عجبكم محتوى القناة، وشكرا على المشاهدة. بالنسبة للعجينه ديال البطبوط غنحتاج ليها دقيق الفورص مع دقيق الفينو، الكمية كتكون متساوية يعني تقدري ديري زلافه زلافه بحال بحال. هنايا عندي معلقه ديال السنيده، معلقه ديال الخميره ديال الخبز، ياغورت مسوس، هذا اختياري يعني ماشي ضروري في العجين ولكن اختياري كيعطي نتيجة زوينة، ومعلقة صغيرة ديال الملحة والماء باش غنخلطوا العجين. صافي غنبداو بالعجين، نديروا ديك السنيده، معلقه صغيرة السنيده مع معلقه الخميره، نديروا ليه الماء باش تذوب هذيك الخميره. صافي هنايا كنزيد دانون مسوس وكنبدا نخلط في العجين، كنبدا نضيف الماء بشوية بشوية، نعجن عادي. غنضيف الملحة، معلقه صغيرة ديال الملحة نديرها في الجناب ما نخلطهاش مع الخميره. صافي كما كتشوفوا غنبقى نجمع في العجينة بشوية ونضيف الماء بشوية وانا كنعجن. خاص هاد العجين تكون مدلوكه مزيان. صافي انا غنستمر نجمعها مزيان، نبقى نضيف الماء حتى جيت وندلكها نجمعها مزيان كما كتشوفوا. الماء يكون دافي. صافي غنستمر انا ندلكها مزيان نجمعها. الا كانت عندكم العجانه غادي تديروها في العجانه وتعطيوها حقها في التليك، تضيفوا لها الماء. هذا النوع ديال العجين ديال البطبوط تيكون جاري، ما تكونش العجينة قاصحة يعني كتكون مرخوفه بزاف. صافي غنبقى انايا نستمر نعطيها التليك مزيان ونجمعها ونبقى ندلك فيها حتى نشوف توصل النتيجة اللي بغيت. كما كتشوفوا نضيف الماء وندلكها مزيان ونعاود نضيف الماء حتى نحصل على عجينه مدلوكه مزيان ومرخوفه. صافي هنايا ملي كندلكها مزيان كنبدا ندير لها الطريقة هذه. هاد الطريقة كتخلي العجينة تجي خفيفة وتجي زوينة في الشكل ديالها، كتعطي نتيجة زوينة. ملي كتدخلوا الهواء العجين كتعطي العجين نتيجة زوينة. غنبقى انا نستمر بهاد الطريقة هذه. صافي ونكملوا العجينة ديالنا. صافي هنايا من بعد ملي ساليت العجينة ديالها دلكتها مزيان، من بعد كندهن الاناء بشوية ديال الزيت، والعجين حتى هي كندهنها بشوية ديال الزيت، وكنوضع العجينة ديالي وكنغطيها مزيان نخليها تخمر. بالنسبة للحشوه اللي غادي ندير في هاد ميني بطبوط، هنا عندي سبانخ، عندي بصيله مشلضه رقيقه، عندي الثومه غبرة، وبالنسبة للتوابل اللي غادي ندير، غندير شوية ديال الابزار، شوية ديال التحميره، وشوية كمون، غير شوية ما كاملاش راس المعلقة الكمون. صافي غادي ندوزو باش نشحروا البصله دابا. صافي هنايا غادي ناخذ مقيله، غندير فيها شوية زيت البلدية وندير فيها البصله، وغادي نضيف الملحة وغادي نخليها تشحر مزيان حتى تكون حتى طيب، لان السبانخ ما كيبغيوش طياب بزاف. صافي دابا غادي نخليها تشحر وندوزو نشوفو باقي المراحل. هنا ملي تشحرات لنا البصيله غادي نضيف عليها العطريه، ثومه غبرة، دابا غادي نضيف السبانخ، ما غاديش نقطعهم، بغيتهم يبقاو محافظين على كما كتعرفوا، غير كيطيبوا كينقص الحجم ديالهم بزاف. وفي هذا الوقت خصكم تجهدوا البوطه باش ما يطلقوش الماء بزاف. انا غادي نجهد عليهم ونخليهم يتشحروا. هنا من بعد ما طابوا السبانخ مع ديك البصيله، صفيتهم، درتهم البنات في واحد الصفايه وخليتهم ينشفوا مزيان بقاش كيطلقوا الماء. غادي نزيد عليهم هنايا جبن، غادي نخلطهم. وغنحتاج هنايا الفرماج ديال الساندويتش. كما كتشوفوا البنات العجينة من بعد ما خمرات، كنحاولوا نحيدوا منها هذاك الهواء. كما كتشوفوا كنخوي منها هذاك الهواء اللي تيكون. نحطها في سطح العمل باش نبدا نشكلو فيها ان شاء الله. غادي نقسمها كويرات صغيورين. صافي البنات من بعد ما درت كويرات صغيورين مساعدة بالزيت، لحقاش العجينة كما كتشوفوا كتكون طرية يعني جارية، ولكن مع الزيت راه كتحكموا فيها. صافي هنا الحشوه هي واجدة، ندير الزيت وعندي الفرماج قطعته ديال les sandwichs. صافي غنبدا ندير الزيت. ونحط العجينة ديالي بهذه الطريقة هذه. نوضع هذاك المربع ديال الفرماج، ونوضع الحشوه ديال السبانخ والجبن. صافي ونجمعها، يعني كنعمروهم مرة واحدة وكنطيبوهم. الا كان هنايا فائض ديال العجينة نحيدوها، صافي كنقلبوها بحال هكا. ندير معكم واحدة اخرى. كنستعنوا بالزيت باش العجينة ما تلصقش. هنا كناخذ طريف ديال الفرماج كندير عليه سبيناغي مع الجبن، وكنجمع العجينة عادي بحال هكا. نجمع، ولا كان العجينة بزاف نقص منها. صافي ونستمر بهذه الطريقة هذه. صافي البنات غادي نقرص البطبوط ديالي. درت المقيله تسخن، غندير عليها شوية الزيت، ودابا غادي نديرهم في المقيله. كما كتشوفوا البنات كنديروا ليهم شوية ديال الزيت كرشوهم. صافي كنقلب، كيجيو البنات زوينين بزاف وكيجيو خفاف، العجينة ديالتهم خفيفة كما كتشوفوا. كيبدا يتنفخوا كما تشوفوا.